ازاي اقدر اجيب تقدير في الكلية؟ Hello beautiful people and welcome. انا شهد عفيفي، وصراحة الفيديو ده طلب مني بشكل شخصي، فاتمنى يكون مفيد. طبعا ناس كتير اتكلموا في الموضوع ده وافتكر ان هم وفوا وكفوا فيه، وانا مش جايه اكرر الكلام بتاع ذاكر اول باول او اتكلم عن تكنيكس المذاكره زي البومودورو وغيره، وخصوصا اننا في فتره الامتحانات او شكل، فما فيش وقت للكلام ده. خلينا ننزل ارض الواقع شويه. وعلشان نبقى متفقين، الفيديو ده مش موتيفيشنال، ده سرفايفل جايد علشان تعدي الترم اصلا، نظرا لانك طالب من اول الترم مقضيها لكاعه، ورمضان في العيد في شم النسيم ومذاكرتش حاجه اصلا. فانا جايه اقول لك النهارده على 7 حاجات هتعملهم علشان تقدر تعدي الترم ده صافي، وده اصلا الهدف من الفيديو، انك ازاي تستغل الفتره الجايه بذكاء علشان تقدر تجيب تقدير. انا بقى مش جايه اقول لك اعمل جداول والحوارات دي كلها معروفه، مفيش حد بيذاكر من اول السنه ومفيش حد بيعمل جدول وبيمشي عليه، حتى لو بدأ من الساعه 12 يوم السبت في اول السنه الجديده، الا من رحم ربي طبعا. فركز معايا. واول حاجه واهم حاجه وهي امتحانات السنين السابقه. صدقني في الفتره دي انت مش محتاج خالص انك تذاكر المنهج من اول وجديد، بالعكس ده هيضيع لك وقتك. انت كل اللي محتاجه انك تركز، بحكم وجودك في الكليه اكيد عارف مين الدكاتره المتجددين ومين الدكاتره اللي بيكرروا اسئله السنين السابقه. فابدا هات الامتحانات بتاعه 5 أو 3 سنين ورا، وابدا جمعهم كلهم وركز جدا على الاسئله اللي بتتكرر. ولو الدكتور متجدد او حاجه، ساعتها انت بتبدا تدي طاقه اكبر للماده اللي الدكتور متجدد فيها، فما نضيعش وقت كبير على مادة أصلا الدكتور بيكرر فيها الأسئلة. فأهم حاجة الأسئلة بتاعة السنين السابقة دي ركز عليها جدا. وميزة الكلية أصلا إن الأسئلة بتكون مباشرة، يعني مش زي أسئلة ثانوية عامة خالص، ده غير إن الدكاترة معظمهم بيكرروا الأسئلة. فركز قوي على امتحانات السنين السابقة. وتاني حاجة ذاكر بطريقة الدكتور مش بطريقتك. مش مهم انك تفهم، المهم انك تجاوب زي ما هو عايز. شوف اسلوب الاجابه النموذجيه اللي هو بيحبها واكتبها له. لو بيحب انك تكتب له بوينتس اكتب له بوينتس، لو بيحب انك تكتب له كلام كتير اكتب له كلام كتير. الامتحان مش اي كيو تيست، ده بيرسوناليتي تيست للدكتور علشان يشوف ان انت فعلا كنت مركز معاه في المحاضرات، فهمت الكلام منه هو. فانت محتاج جدا ان البوينتس اللي بياكد عليها الدكتور لازم تكون موجوده في الاجابه بتاعتك. وده مش بس هيخليك تعدي الترم، ده كمان هيخليك تجيب تقدير صدقني. وتالت حاجة المفروض تعمليها دلوقتي انك تعملي زي survival plan. السرفايفل بلان دي مش زي جدول عادي، لا، احنا هنعمل حاجة مختلفة. احنا محتاجين نركز اول حاجة على الهاي probability، الحاجات المتوقع جدا ان هي تيجي او اللي اتكررت اكتر من مرة، ودي لازم تكون اول حاجة في البلان بتاعتك علشان تخلصيها اول حاجة. تاني حاجة الحاجات اللي محتمل ان هي تيجي، زي ايه مثلا؟ زي مثلا سؤال الدكتور قال عليه في المحاضرة مثلا انه ده ممكن يجي في امتحان، ان ده سؤال مثلا مهم. الحاجات دي تركزي عليها جدا، دي حاجات احتمال ان هي تيجي، وحاجات انت شاكه ان هي ممكن تيجي، يعني جت مرتين قبل كده في امتحانات السنين السابقه.